هلا وهلا ومتابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. انتم تشوفون فيديو اليوم حبايب قلبي، لا تنسوني باللايك والاشتراك اذا انت اول مرة تشاهد قناتي، وتفعيل زر الجرس. وياكم قناتكم مطبخ مرتوجة، اقدم محتوى طبخ وطلعات ويعني روتينات. واليوم وياكم فيديو جديد راح اسوي الدولمة الحامض حلو على طريقة اهل الجنوب. بصراحة احنا نحبها، خاصة الناصرية والاهل البصرة يحبونها حامض حلو، يعني يحطون عليها شكر. اي شكر، لا تستغربون والله، جربوها ان شاء الله تعجبكم. وهاي هنا عندي مكونات الدولمة: تمن وعدس وبصل وباذنجان وبتيتة، ترمته كله ناعم، وكرفس. وبكيفكم انتم اذا تحبون تخلون لحم خلوا لحم، لان بصراحة احنا ما نحب اللحم، مو من دول الاكال اللحم. وعندي البهارات فلفل مطحون وبهارات مشكلة وكرفس مجفف ولمندوزي وشكر وملح ونوم وبصرة مطحون. هذا شوفون ذبيت المكونات كلهن وخليت معجون، وهسه قاعدة اخليهن تندمج الوصفة كلها. وبصراحة كلش طلعت طيبة، اتمنى تجربونها وتشاركوني بالتعليقات. وهنا أنا عندي بصل وسلج، بصراحة احنا هن ذن ناكلهن، لان الباذنجان ما يحبونه، الشجر هم ما يحبونه، فاخلي بس هذن المكونات الثانية. وخليت جزر هم قشرته وسويته أصابع، وخليته ويا السلج، ذن العضود مال السلج خليتهن وياه. وهنا بدينا نلف، بصراحة كلش طيبة طلعت، أتمنى تجربونها. بنات شلونكم ويا المدرسة؟ وجهالكم كم جاهل عندكم بالمدرسة؟ احجولنا بالتعليقات. أنا عندي 3 الله يحفظهم، واحد بالسادس وبنية بالخامس وواحد صف أول، بس أبويا صف أول مشيبني، لا يعرف يكض القلم ويكتب باليسرى، ويوم مضيع المطارية، ويوم مضيع الكتاب، ويوم مضيع الدفتر، وياها يوميا مضيع شكل. وبصراحة يوميا رايحين، حتى المعلم يجوز راح يقول لنا اخذوا بنكم وروحوا. شلونكم؟ احجونا بالتعليقات. ومن الصبحي دوامهم عصري، احنا دوامنا عصر، واحنا دوامنا هذه مختلف، 1 2 صبحي والبنية عصري. بصراحة ما يصادف يوم يدامون نفس الشي. وهنا بديت ألفن السلج. بصراحة السلج بس ذبلته، ما خليته كلش يصير، اكو مرات يصير اسود من تفورين الماي وتظل تشقق هذا. انا هسه بس خليت الماي، غطيتن وطلعتن. واذا تردون تخلون باذنجان، تردون تخلون شجر، بس انا بصراحة ما يحبونها فما خليت هذني، خليت بس البصل وسلج. بصراحة كلش طيبة. وحجونا وين رحتوا بالجمعة، وين ترحون، وين قضيتوا الجمعة. بصراحة احنا رحنا لعداد بن عمي، عاد توه جديد، ورحنا هم مسويات حفلة ولبسوا الحلق، بس ما صورت. الله يتمم لهم ان شاء الله على خير، ويا رب يزوج كل عاشق ومحشوق. خليكم ويا الدولمة وتابعونا للنهاية، ولا تنسونا حبايبي باللايك والاشتراك. وإن شاء الله أقدم لكم محتوى بما يعجبكم. ولا تنسونا بالدعاء، بصراحة كنت كلش مريضة وهل مختفية عنكم،
وإذا تردون تعرفون شنو السبب اكتبوا بالتعليقات، أسوي لكم فيديو وأشرح لكم السبب شنو مرضوا وليش مريضة وما أصور. وهاي هنا أنا خلصت لفيتن بالصينية وبعدين خليتن بالجدر. وشوفوا جهال مقابليني بحسرة علي أسوي لي شي إذا ما هم مدوا إيديهم وشاركوا بالموضوع على مود يتعلمون. وهاي عندي هنا هم زاد ماي خليته. وهنا خلصنا وهدرته خليته على نار كلش هادئة. وهنا خليت الخلطة معجون، وإذا عندكم دبس الرمان هم أخليه، وخليت أنا بصراحة لمندوزي وشوية شكر. والله بصراحة كلش طيبة. وخليت تمن شو اسمه بشاور. كيفكم انتم، تردون تخلون عنبر، تردون تخلون من هذا مال الكمية، كل شي جائز. وهاي هنا استوت. الله عليكم، شوف المنظر يخبل، تمنيتها قدامكم حبايبي، سهمكم العافية. وهنا استوت وهدرتها على نار كلش ناصية. وهنا راح نقلبها بمساعدة زوجي. وخليت هنا خبزة على الصينية وراح يقلبها زوجي. استمتعوا بالمنظر، شوفوها. أنا بصراحة ما أقدر أقلبها لأن جاي أصور، قلت له فأنت أقلبها لي. سهمكم العافية حبايبي، لا تنسونا باللايك والاشتراك والدعاء. فدوى أروح لكم ادعولي. وشوفوا هاي هنا المنظر، وسهمكم ألف عافية. وهاي هنا شوية صارت لاجعة. وهذا الجزر هم خليته عليها. بصراحة الجزر كلش طيب، هم طلع، واحنا نحب الجزر المسلوق مطبوخ. يلا حبايبي، مع السلامة. لا تنسونا باللايك والاشتراك للقناة.